بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا يا حليم يا حكيم يا الله. لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا إله إلا الله يا حليم يا حكيم يا الله. لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا إله إلا الله يا حليم يا حكيم يا الله. اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين. لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا إله إلا الله يا حليم يا حكيم يا الله. لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا إله إلا
الله يا حليم يا حكيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا إله إلا الله يا حليم يا حكيم يا الله. اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين. لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا يا حليم يا حكيم يا الله. لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا إله إلا الله يا حليم يا حكيم يا الله. لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا إله إلا الله يا حليم يا حكيم يا الله. اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين. لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله.
لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا إله إلا الله يا حليم يا حكيم يا الله. لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا إله إلا الله يا حليم يا حكيم يا الله. لا إله إلا الله يا خالق يا مالك يا الله. لا إله إلا الله يا رزاق يا فتاح يا الله. لا إله إلا الله يا حليم يا حكيم يا الله. اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين.